وعليكم السلام. الاسم كريم. عبد الصادق عروب. عطينا شنو وقع. اللي وقع سيدي التاريخ. التاريخ نهار السبت مع نهار السبت مع 12 النهار خرجت من الدار البيضاء جيت للبلاد، تلاقيت مع الاخ ديالي الشقيق ديالي سعيد اللي مضروب دابا، اللي مليح في السبيطار. تغدينا، قال لي نخرجوا نديروا واحد الدويره قدام الدار. حنا خارجين ما علينا ما بينا شوية وما وقف واحد جوج، مجرد ما وصلنا لواحد ال barrière يلاه وقفنا، وقفوا جوج طوموبيلات. مجرد ما وقفوا جوج طوموبيلات هبطوا دوك نقول شي 13 ولا 14 واحد، هبطوا نيشان مشاو لسعيد، مبين بانه مقصود، تيطحنوا فيه عصا. انا اكتفيت باش شنو عصا، باش العصي ديال الحديد، لا العصي العود والحديد، تيخبطوا فيه قدامي. انا اكتفيت الله يهديكم تقريبا شي 14 12 11، انا صافي ما بقى لي يعني full. انا اكتفيت الله يجزيكم بخير، الله يهديكم، الله يهديكم. غير تما تيطحنوا فيه وتيتبعوه حتى لهيه، حيدوا ليه الفيستا، حيدوا ليه. تسمى هذه المنطقة السي سعيد؟ المنطقة دوار ولاد علي، السبع، القيادة ديال الكفاف، الاقليم ديال خريبكه. نعم. على اي المهم طحنوه. انا اكتفيت بالله يجازيكم بخير، الله يهداه، لان المشكل اللي كاين فيه خوتي ما غادي ندوز حتى شي واحد، وما يمكنليش نمس شي واحد، لان الظروف ديالي راه ما يمكنليش انا نمس حتى شي واحد. اللي درت وهو ان نهيت الناس وعيطت على الدرك اللي جاو في عين المكان، يعني مقارنة مع من الوقت من المركز تما، هو الوقت مناسب هو هذاك فاش جا، هو هذاك يعني جات الدورية ديالها، قامت بالواجب ديالها. من بعد جا ال renfort حتى هو قام بالواجب ديالو، وتمكنوا من القاء العناصر على المسائل. وتنأكد بان اللي ضربوا سعيد هما دوك العناصر اللي ما عندي بهم حتى علاقة، ما عمرني عرفتهم. اما بالنسبة للاخ عبد الفتاح ولادو كانوا داخلين للدار ما شفتش، وهذه هي الشهادة ديالي. وهذوك كاين واحد شي عناصر اخرى سميتو عبد الله، عبد الله ما جا حتى الاخر، وحسن ما جا حتى الاخر. حسن انا شديته حدا البير، غادي تيجري فين غادي ما فين غادي، لا ما ساهموش، ما حضروش، ما كانوش، كانوا غادي يشوفوا. عبد الله راه حفيان، قالوا لي راه خوك طاح ميت، جا تيجري، قالوا راه جا مشى، راه تا هو ربما ما غاديش ندخل في هذيك المسائل ديال البحث، ربما هذه تعليمات من عند السيد وكيل الملك من اجل الاحتفاظ ديالو، ربما داكشي المسائل ما يمكنليش ندخل لي فيها، داكشي تيبقى. تسمح باش نشروا هذا في جريدة الخبر الجماعي؟ نوافق. نعم. الموافقة ديالي تامة. كاين شي اضافه؟ هادشي اللي كاين، هادشي اللي عطا الله. شكرا لك. الله يبارك.